ماذا علمني الفشل عن النجاح؟ دليل جديد لإدارة المشروعات الصغيرة. What losing taught me about winning. تأليف فران تراكنتون. حاسة استشعار الفرص. هل يمكنك أن تستشف فرصا لا يراها غيرك؟ لو كان الأمر كذلك فأنت تملك حاسة استشعار الفرص. يملك تيد تيرنر مثل هذه الحاسة، فقد اكتشف فرصة جيدة في مجال البث التلفزيوني منذ عقدين، وكانت هذه هي البداية التي كون منها شركة نظم تيرنر للاتصالات وقناة CNN الإخبارية. لكي تنمي حاسة الاستشعار: أولا، تظاهر بالجوع وإن لم تكن جائعا، فالقفز حافز قوي للنجاح، ولكنه ليس شرطا أكيدا له، فكل من تيد تيرنر وسام والتون لم يكونوا جوعى للرغيف عندما بنوا مؤسساتهم، ولكنهم كانوا يتضورون جوعا للنجاح. ثانيا، فكر كرجل مخابرات. استغل فضولك لشحذ خيالك، ثم اندفع للتنفيذ، فأحلام اليقظة لن توصلك إلا لمزيد من الأحلام. ثالثا، وسع دائرة رؤيتك. اخرج من مكتبك واكتشف العالم من حولك، وتجاوز في فضولك حدود صناعتك، فلا يمكنك التخيل والإحساس بالجوع للنجاح وأنت محبوس بين 4 جدران. رابعا، كن مستعدا، فالناس يقدمون لك ولغيرك نبعا لا ينضب من الأفكار وبالمجان، وتعلم أن ترى الفرص ببصيرتك، فرؤية الفرص تزيد التركيز الذهني وتسمح بطرق المزيد من الأبواب. اختر ما يناسبك. أولا، حول هوايتك إلى عمل، فإذا كنت تهوي الصيد افتتح محلا لأدواته، وحول حبك للحلوى إلى حب لصناعة الحلوى. عندما تضع نفسك مكان العميل فإنك تزيد من فرص نجاحك كرجل أعمال. ثانيا، حاول توفير ما كنت تحتاجه ولا تجده. إحدى أشهر شركات طبع الأفلام في أوزبكستان بدأها صاحبها عندما لم يجد محلا لطبع أفلامه هناك، واليوم تساوي شركته ما يقرب من 100 مليون دولار. ثالثا، ابحث عن مشكلة ثم حلها. اسأل كل من حولك عن المشاكل اليومية التي تواجههم، فقد يشيرون عليك بأفكار جديدة. رابعا، ابدأ تقليعة جديدة. نتائج هذه المغامرة لا تعترف بالحلول الوسط، فإما أن تنجح نجاحا باهرا أو تحقق فشلا ذريعا. سلاحف النينجا بدأت بتقليعة وانتهت إلى صناعة. خامسا، قدم عملا مفيدا، فمنتجات المحافظة على الصحة مثلا تتيح لك فرصة رائعة لخدمة الناس. سادسا، ابدأ من حيث انتهى الآخرون. صغر الحجم ميزة، لأنه يجعلنا أكثر مرونة من الشركات العملاقة وأقرب إلى العميل. استغل هذه المزايا وطور أعمالا بدأها غيرك. سابعا، ابحث عن الأسواق الصغيرة. ابدأ في الأسواق البكر التي لم يلتفت إليها الكبار، ولا تنسى أن هؤلاء الكبار بدأوا صغارا. ثامنا، نفذ فكرة قديمة بأسلوب جديد. حقق الأخوان جيسون وماثيو أوليم مبيعات زادت عن $2,000,000 عام 1995 من بيع الأسطوانات المضغوطة CDs من خلال شبكة الإنترنت. تاسعا، اجمع بين الفن والعمل. وظف فنك لخدمة عملك، فالأعمال العملاقة هي التي يتزاوج فيها كل من الفن والعلم والهواية. عندما تبحث عن مستثمر، على الرغم من أن مشاركة المستثمرين أمر مرغوب ومطلوب، إلا أن هنالك بعض المحاذير التي يجب أن تضعها في اعتبارك عندما تتفاوض معهم. تأكد أولا من وجود محاميك ومحاسبك معك عندما تناقش صفقة ما، فبعض المستثمرين يقرضونك المال الكافي لإدارة أعمالك في البداية، ويبرمون معك عقدا يسمح لهم بالتراجع في أي وقت، وعندئذ تصاب أعمالك بالفشل. اطلب من المستثمر قائمة بأسماء الشركات والمشروعات التي مولها من قبل. اتصل بأصحاب تلك المشروعات واسأل الرأي. عندما تنتهي من سداد دينك لهذا المستثمر يمكن أن تنتهي علاقتكما عند هذا الحد. أما إذا كنت قد بعت له أسهما في شركتك مقابل إسهاماته المالية فإن علاقتكما يمكن أن تكون أبدية. حاول قدر الإمكان ألا تلجأ للمشاركات العائلية، فقد تتداخل العلاقات الشخصية بالعلاقات الرسمية ويصبح من الصعب الفصل بينهما. بدائل الاقتراض. لا تلجأ للاقتراض عند ظهور أول بوادر المتاعب، فهناك مجموعة من البدائل التي يمكنك الاستناد إليها كحل أخير قبل التورط مع المستثمرين أو البنوك.
حاول مثلا الدخول في تحالفات مع شركات ذات أنشطة مشابهة، ويمكنك في هذه الحالة التحالف مع شركة كبيرة تزودك بالتقنية الحديثة والتمويل على أن تتولى أنت مسؤوليات الإدارة، ويمكنك التحالف مع شركات متوسطة أو صغيرة وتتولى أيضا مسؤولية الإدارة، أو تصبح مديرا مشاركا أو عضوا منتدما ضمن فريق أكبر. ابحث عن شريك يقدم لك التمويل اللازم مقابل نسبة من الأرباح دون أن يتدخل في مهام الإدارة. الشريك هنا يختلف عن الممول، فالأخير يتولى التمويل مقابل نسبة من الأرباح محددة سلفا دون أن يتحمل أي مخاطر، أما الشريك فهو يشاطرك كلا من الأرباح والخسائر. تحالف مع الشركات ذات الأنشطة المكملة، فإذا كنت تعمل في مجال السياحة يمكنك الحصول على تمويل من الفنادق أو شركات الطيران، وإذا كنت تعمل في مجال الطباعة يمكنك الحصول على تمويل من تجار الورق، وهكذا. اقتصاديات الدعاية والإعلان. وازن بين التكلفة والعائد، أي لا تنفق على الدعاية أكثر مما ستعود عليك به، وذلك عن طريق التفكير في أساليب دعاية قليلة التكاليف كما يلي: 1. الإعلان بالمقايضة. اطلب من بعض وسائل الإعلان أن تقايض منتجاتك وخدماتك مقابل أوقات أو مساحات إعلانية. 2. انشر أخبار نشاطاتك في الصحافة المحلية، فكثيرا ما تحتاج الصحف مواد تحريرية لملء فراغات في صفحاتها أوقات العطلات والأعياد، ويمكنك فعل نفس الشيء بالظهور في برامج التلفزيون للحديث عن نشاطاتك. 3. ساهم في أعمال المنظمات غير الحكومية والجمعيات الخيرية، ووزع نشراتك من خلال أنشطتها. هذا الأسلوب يلفت الأنظار إلى مساهمتك في خدمة المجتمع، وهو قليل التكلفة وعظيم العائد على المدى الطويل. 4. وزع عينات مجانية على سبيل الدعاية. يمكن توزيع عينات من المنتجات الأقل رواجا على العملاء الذين يشترون المنتجات الرائجة. 5. قدم عروضا خاصة لكبار العملاء، ولكن يجب أن تكون العروض مغرية ومتوازنة ولا تضر بمصداقيتك لدى صغار المستهلكين. 6. قدم خدمات مجانية للعملاء الجدد، فهذا يزيد ثقة العملاء بك ويزيد ثقتك بنفسك. أساليب التسويق عبر الإنترنت. أولا، كون صفحتك الخاصة. صفحتك الخاصة هي عنوانك الإلكتروني، حيث يصل إليك الباحثون عن منتجاتك وخدماتك ليتصفحوا معروضاتك ومنتجاتك بالألوان وبالشكل والطريقة التي تحددها، ويمكنك تضمين صفحتك نماذج مصممة لتقديم طلبات الشراء، فضلا عن رقم الهاتف والفاكس الخاصين بك. ثانيا، أعلن على صفحات الشركات الكبيرة. هذه الطريقة تؤمن لك مزيدا من العملاء، لكنها قد تكلفك قيمة الاشتراك وتكلفة الإعلان على صفحات الآخرين. ثالثا، شارك شركات أخرى في صفحة واحدة. لهذه الطريقة ميزتان، فهي تخفض تكاليف التشغيل من جهة، وتقيم مركزا تسويقيا إلكترونيا يجتذب أعدادا أكبر من العملاء وزائري الصفحات الإلكترونية، ويعتبر هذا الأسلوب خيارا مثاليا للشركات المبتدئة والصغيرة. 4. اشترك في مجموعات الاهتمامات الخاصة، وهي بمثابة مجتمعات إلكترونية يشترك فيها أعضاء متخصصون من ذوي الاهتمامات المتشابهة، ولأن معظم هذه المجموعات لا تهدف للربح فإن تكاليف النشر معها تكون منخفضة، لكن بعض المجموعات المحافظة ترفض نشر أخبار تجارية مع أخبارها العلمية والمتخصصة. 5. البريد الإلكتروني رخيص نسبيا وأسرع في الوصول للعملاء من التسويق البريدي، لكنه يقتضي معرفة العناوين البريدية لكل العملاء المحتملين. أسس بيئة عمل مناسبة. النجاح في إدارة الناس هو السبيل الوحيد للنجاح في إدارة الأعمال، ولعل من أصعب مهمات رجل الأعمال الجديد اختيار وتوظيف وتحفيز والمحافظة على العمالة الجيدة، وخسارة العمالة المدربة من أكثر عناصر التكلفة التي تعرفها المنظمات المعاصرة، سواء كانت خاصة أو حكومية، صغيرة أو كبيرة. القيمة المضافة. خدمة العملاء. لابد أنك تهدف إلى تحقيق الأرباح، ولكن هل هذا هو هدفك الوحيد؟ بالإضافة إلى الربح، حاول أن تضيف قيمة لنفسك ولعملائك وللعاملين معك ولمجتمعك. أصعب ما في هذا الجانب هو تحديد القيمة التي يجب التركيز عليها وكيفية توصيل رسالتك إلى جميع العاملين بالشركة. لا توجد وصفة سحرية لذلك، ولكن هناك بعض الاقتراحات منها. 1.
اهتم بمطالب واحتياجات العملاء وليس بمطالبك أنت. 2. كون علاقات طويلة المدى مع العملاء. الميزة التنافسية الحقيقية لا تكمن في منتجك وسعرك المنخفض، بل في الخدمة التي تقدمها للعميل ومدى اعتماده عليك وثقته بك. قدم لعملائك سببا إضافيا للتعامل معك مرة أخرى. 3. استثمر أفكارا أكثر مما تستثمر أموالا. اسأل نفسك دائما هذا السؤال: هل كانت الأفكار أم الأموال وراء النجاح الذي حققته؟ 4. لا تكن مثاليا باحثا عن الكمال. المشكلات جزء من حياتنا ولا بد لنا من التعايش معها. وجود المشاكل لا يعني أنك مدير غير فعال، فهي دليل على أنك تكافح وأن الصراع من أجل النجاح مستمر. الحذر واجب. أولا، تشبت بهويتك. تفقد الشركات شخصيتها عندما يعجز القائمون عليها عن طرح الأسئلة الصحيحة، وتنسى بعض الشركات هويتها، أو يفقد مؤسسوها رؤيتهم ويتوهون في تفاصيل العمل اليومي، أو عندما يتيهون بالغرور مأخوذين بنجاحهم المبدئي. كرجل أعمال فعال، اسأل نفسك دائما: ما الذي يميزني عن غيري؟ ولماذا نجحت في الماضي؟ ثانيا، لا يغرنك النجاح. أحيانا يتحول النجاح إلى مشكلة، وتتركز مشكلة النجاح في التسرع واستعجال التوسع وتنويع النشاط اعتمادا على القروض. وقد تبدأ علامات النجاح ومؤشرات تجميع الثروة فتصاب بحالة من التراخي والكسل، وقد ترفض التواؤم مع المتغيرات التي تشهدها الأسواق من حولك. تخلص من الإرهاب الإداري. معظم المنظمات اليوم تستخدم برامج تقييم الأداء والملفات السرية لتسجيل أكبر عدد من أخطاء الموظفين ومحاسبتهم عليها. الهدف من هذا الإرهاب الإداري هو حرمان العاملين من فضيلة ارتكاب الأخطاء، أو إثارة الرعب في قلوبهم لكي يعملوا على تحسين الأداء. هذه السياسة قد تحسن الأداء على المدى القصير، لكنها على المدى الطويل لن تدفع العاملين إلا لأداء الأعمال التي حفظوها عن ظهر قلب، فتمنعهم من مجرد التفكير في محاولة أداء أي عمل بطريقة مبتكرة. والمشكلة هنا أن كل الطرق المبتكرة غير مأمونة العواقب. فماذا تكون النتيجة؟ لا تجارب جديدة، لا أفكار مبتكرة، لا أخطاء، لا تعلم من الأخطاء ولا تغيير، بل يبقى الحال كما هو عليه. وتبقى الإدارة راضية عن الموظفين المؤدبين الذين لا يجربون ولا يخاطرون ولا يغيرون، وهذا هو الفشل. عزيزي المستمع، لقد ثبت بالدليل القاطع أن مكافأة الأداء الجيد ونسيان الأخطاء والصفح عنها تؤدي بالضرورة إلى تكرار العمل الجيد ونسيان الأعمال السيئة بالتدريج. المشكلة التي تواجهنا دائما هي أننا كمديرين تعلمنا أن نمتدح الأعمال الممتازة إذا ارتبطت بنتائج مالية أو تخفيض تكاليف، وأن نثور ونرغي ونثبت تجاه الأخطاء إذا ارتبطت بسلوكيات الناس، أي أننا نكافئ النجاح المادي فقط ونعاقب على الفشل السلوكي فقط. الأهم من التسامح مع الآخرين هو أن نتسامح مع أنفسنا، فنحن كأفراد بحاجة إلى التعايش مع الماضي لبعض الوقت قبل أن ندير له ظهورنا إلى الأبد. المنظمات والشركات تفعل بتغيير أسمائها، والناس يفعلون ذلك بتغيير بيوتهم ووظائفهم ونشاطاتهم، ويمكننا كمديرين أن نفعل ذلك بتغيير استراتيجياتنا وسياساتنا بدلا من أن نحبس أنفسنا في دوامة الماضي ومرارته.